السلام عليكم. في هذه الحصة إن شاء الله غنحاول ندوز معكم فقرة جديدة سميتها الزمرة الجزئية سوغو لو سوغو سونتورية. دابا حنا في هذه الخاصية الزمرة الجزئية غنعطيكم التعريف، ولكن غنعطيكم التعريف خاصية مميزة، واحد الخاصية اللي غتبقاو تستعملوها في التمارين. هذا التعريف غنعطيكم سونتورية، غنعطيكم دابا في الزمرة الجزئية غنعطيكم التعريف تاعها، وندوز لكم واحد الخاصيه غتبقاو تستعملوا باش تبينوا انها زمره جزئيه. ركزوا معايا، انا غادي بشويه عليكم. تصنتوا دابا تصنتوا لي هاد الخاصيه في التعريف تاعها. اش كيقول؟ كاين اللي كيقول كاين جوج تعاريف هنا. كاين اللي كيقول انا نقولهم لك دابا. كاين اللي كيقول اذا كانت، كاين اللي كيقول جي جي مزوده بقانون تركيب داخلي اطوال زمره. كيقول لك إذا كانت اش ضمن انكلو اش ضمن جي، يعني اش انكلو في جي، و اش كتخالف مجموع الفارغة، و اش اطوال زمرة. كيقول لك إذا كان ولا إذا كان اش ضمن جي، اش كتخالف مجموع الفارغة، اش اطوال زمرة، فإننا نقول في هذه الحالة أن اش اطوال زمرة جزئية للزمرة جي مزودة بقانون تركيب داخلي اطوال. كاين اللي كيقول هاد التعريف، كاين اللي كيقول تعريف اخر انا نحاول نكتبو لكم دابا. كاين اللي كيقول تصنتو لتكن جي اطوال زمرة و اش جزء مستقر، اش جزء مستقر من جي، من جي مزودة بقانون تركيب داخلي اطوال. متفقين؟ دابا انا فقط كنكتب لكم التعريف. نقول ان اش اطوال زمرة جزئية للزمرة جي اطوال إذا وافقت، إذا كانت اش اطوال زمرة. انا نحاول نشرح لكم هاد التعريف اللي كيف قلت لك. كاين اللي كيقول اذا كانت اش ضمن جي، اش كتخالف مجموع الفارغة، اش اطوال زمرة، فاننا نقول ان اش اطوال زمرة الجزئية للزمرة اش اطوال. كاين اللي كيقول التعريف الثاني تكون جي اطوال زمرة. هاي درتها في الاول، غتبقى ديما هادي، هاد الشقيرة ديما كيبقى محقق هاد الشيء. جي اطوال زمرة متفقين. و اش جزء مستقر من جي اطوال. نقول ان اش اطوال زمرة، يعني هاي اش اطوال زمرة، هاي اش اطوال زمرة جزئية للزمرة. هاي نقول ان اش اطوال زمرة جزئية للزمرة جي اطوال اذا وفقت، اذا كانت اش اطوال زمرة. هاي اش اطوال زمرة. دابا هنا كيف كتشوف الفرق بين هادي وهادي، الفرق بين هادي وهادي غيبقى الفرق بلي هادي فيه هاد الشروط هادي، وهاد التعريف الثاني فيه اش جزء مستقر من جي اطوال. غيقول هذا هو الفرق اللي لاحظ. شوف جي اطوال زمرة، هاي جي اطوال زمرة، اش انكلي اش اطوال زمرة، فإننا نقول ان اش اطوال زمرة جزئية لزمرة جي مزودة بقانون تركيب داخلي اطوال. أو نقول ان اش اطوال زمرة جزئية لزمرة جي مزودة بقانون تركيب داخلي اطوال اذا وفقت، اذا كانت اش مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو اطوال زمرة. يعني هاي يعني اش كتستنتج من خلال هادشي؟ صنتو لي دابا قانونية التعريف الاول التعريف الثاني، كلشي غيقول لي هادشي اللي زيد.
هادي وهادي، هادشي مختلف. كيفاش مختلف؟ صنتوي اذا كانت اش ديال الشي واش تخيل مجموعة الفارق واش اطوال زمرة، يعني هاد الشرط عندك محقق فيغيفي، فاننا نقول ان اش مزودة بقانون التركيب الداخلي اطوال زمرة جزئية الزمرة جي اطوال. التعريف الثاني يعني تكون جي اطوال زمرة محقق، واش جزء مستقر من جي مزودة بقانون التركيب الداخلي اطوال. تلقي نقول ان اش اطوال زمرة جزئية للزمرة جي مزودة بقانون التركيب الداخلي اطوال اذا هو فقط اذا كانت اش اطوال زمرة. هذا الشرط هو فيغيفي متفقين. دابا كيف كتشوف هذا راه هو هذا، الوغ فين كتلاحظ كاين الاختلاف؟ الاختلاف هو انه في التعريف الاول اش كاين اش ضمن جي واش كتخالف المجموعة الفارغة، وفي التعريف الثاني كاين اش جزء مستقر من جي مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو اطوال. متفقين. شنو هي علاقة هادي بهادي؟ دابا نذكركم باش جزء مستقر من جي مزودة بقانون التركيب الداخلي اطوال، واخا بغيت تخادمو معاكم هاد اش جزء مستقر من جي مزودة بقانون التركيب الداخلي اطوال، اش كنقصد به؟ معناه ان اش ضمن جي و اش كتخالف المجموعة الفارغة، و لكل اكس و ايكغيك ينتميان الى اش عندنا اكس اطوال قانون اطوال ايكغيك كتنتمي لاش. متفقين. دابا حنا في التعريف الاول اش درنا؟ حيدنا هادي درنا اش ضمن جي و اش تخالف المجموعة الفارغة. هادي اللي كتشتر هادي العلاقة المشتركة بين هادي وهادي. متفقين. دابا حنا حيدنا هادي كيف كتشوف، شوف حيدناه. كاين اللي غايقول فيكم استاذ علاش حيدتيها؟ علاش حيدناه؟ صنتو لي مزيان علاش حيدناه. صنتو عندكم اش اطوال زمرة، متفقين. عندكم اش اطوال زمرة، متفقين. ما انها زمرة، ما ان اش اطوال زمرة، اطوال ماشي قانون تركيب داخلي، اطوال قانون تركيب داخلي. وبما ان اطوال قانون تركيب داخلي فان هاد الشرط هذا واش محقق لك ولا لا؟ محقق لك. هادشي علاش لغيناه في هاد الفوقاني. متفقين. ثم ثالث حاجة واخا تضيفو واخا تقول هو لكل اكس و ايكغيك ينتمي الى اش، عندك اكس اطوال ايكغيك كتنتمي لاش، ما غيأثرش لك يعني ما عندوش تأثير. ولكن اللي غيأثر لك هو هذا، خاص اش يكون ضمن جي باش تكون زمرة جزئية من الزمرة جي. باش تكون زمرة جزئية للزمرة جي اطوال خاص تكون اش ضمن جي. اش بطبيعة الحال خاصها تخالف المجموعة الفارغة، ما خصهاش تساوي لونسومبل فيد. علاش؟ لحقاش جي ما كتساويش لونسومبل فيد، لحقاش جي مجموعة ماشي فارغة. متفقين. هاد جوج شروط هما الرئيسيين، عقلوا عليهم. هاد جوج شروط هما الرئيسيين، عقلوا عليهم. الشرط الاول خص تكون اش ضمن جي، الشرط الثاني خص تكون اش تخالف المجموعة الفارغة، والشرط الثالث ان اش اطوال خص تكون زمرة. هذيك الساعة كتقول بلي اش اطوال زمرة جزئية للزمرة جي مزودة بقانون تركيب داخلي اطوال. عقلوا على الشروط الرئيسية قلت لك هاي اش ضمن جي اش كتخالف المجموعة الفارغة. واخا كون ضفتي هادي تاهي كون ضفتيها لهنا ديرو بحال ضفتي هادي ضفتها لهنا ما كانش غتأثر لك، لحقاش بطبيعة الحال اش اطوال زمرة بطبيعة الحال غيكون اطوال قانون تركيب داخلي في هادي. بما ان اش اطوال زمرة فان اطوال غيكون قانون تركيب داخلي في اش، وبما ان اطوال غيكون قانون تركيب داخلي في هاد اش، الوغ لا داعي باش نكتبو هادي، لا داعي باش نكتبوها. متفقين. هادشي علاش كتبنا هاد جوج شروط، ولكن هاد جوج شروط عقلوا عليهم. هاد جوج شروط هما الرئيسيين، فاهمين؟ عقلوا عليهم هما الرئيسيين. متفقين. وتا هذا اش اطوال زمرة، ولكن هادو اساسيين. علاش؟ لحقاش غنستعملوهم في
الخاصية اللي قلت لكم باش تبينوا انها زمرة جزئية. دابا هذا التعريف، انا باقي ما عطيتكمش واحد الخاصية اللي غتوليو تستعملوها. دابا انا عطيتكم التعريف تاع الزمرة. التعريف تاع الزمرة الجزئية، اذا كان اش عندك دابا عندك جي اطوال تقدر تكون زمرة. الا كانت اش ضمن الشي، بحال عندك اش عندك جي، هي اش خص تكون ضمن الشي، و اش خاصها بطبيعة الحال تكون كتخالف لونسومبل في. متفقين؟ وبما ان الشي زمرة، اش عندك وسط من الشي، اش كي غتكون حتى هي اش مزودة بقانون تركيب داخلي اطوال، حتى هي غتكون زمرة. ولا كانت زمرة فاننا كنقولوا ان اش مزودة بقانون تركيب داخلي اطوال زمرة جزئية للزمرة جي مزودة بقانون تركيب داخلي اطوال. حقاش الزمرة الجزئية بحال اللي قلتي الزمرة جزء من سو جروب، بحال قلتي جزء اون بارتي. وفهمت بحال قلتي جزء من الزمرة جي مزودة بقانون تركيب داخلي اطوال. واش متفقين؟ هاتا عندك اش ضمن الشي، ها اش ضمن الشي، و اش كتخالف المجموعة الفارغة، حقاش الشي كتخالف المجموعة الفارغة. متفقين؟ وكي دايره الشي مزودة بقانون تركيب داخلي اطوال زمرة، الوغ اش كي خصها تكون حتى هي زمرة. الوغ بما ان اش اطوال مزودة بقانون تركيب داخلي اطوال زمرة، وبما ان اش ضمن الشي و اش كتخالف المجموعة الفارغة، الوغ خاصك تستنتج. غنستنتجو بلي اش اطوال زمرة جزئية، يعني يعني زمرة جزئية، يعني جزء منها زمرة جزئية للزمرة جي مزودة بقانون تركيب داخلي اطوال. متفقين؟ دابا غندوزو الامثلة. غندوزو الامثلة تصنتو لي في هاد الامثلة. المهم انا كي قلت لكم غنحاول، المهم عقلوا على جوج شروط هادو. المهم غنحاول، هذا هو التعريف، هذا هو التعريف. نتمنى واحد باش تكونوا فهمتوه. دابا انا باقي ما درتش لكم ديك الخاصيه اللي غتوليو تستعملوا في الاسئله باش تجاوبوا عليها، باش تجاوبوا على الاسئله. يلاه غنوريها لكم بلاتي. غنفتح الصبوره باش نعطي امثله. دابا غنحاول نعطي امثله. تصنتوا ليا. مثال اول، اش قالك فيه؟ قالك زد مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو بلس راها زمرة جزئية للزمرة كي مزودة بقانون تركيب داخلي بلس. علاش؟ اولا زد كتخالف المجموعة الفارغة، ثانيا زد ضمن المجموعة كي، ثالثا زد بلس زمرة، زد بلس زمرة. الوغ هاد الشروط هادو هما اللي خلاونا نقولو بلي زد مزودة بقانون تركيب داخلي بلس زمرة جزئية للزمرة كي مزودة بقانون تركيب داخلي بلس. متفقين؟ نعطيو مثال اخر. دابا عطينا مثلا ان بلس زمرة جزئية. واش ان بلس زمرة جزئية للزمرة زد بلس ولا لا؟ حنا غنشوف هذا السؤال سولتكم. حنا غنشوف ان بطبيعة الحال مجموعة لونسومبل ان كتخالف المجموعة الفارغة. برافو عليكم. وإذا بغيت تفهم ان واش ضمن زد و ان ضمن زد، متفقين؟ ان راه ضمن زد بطبيعة الحال، حقاش ان هي مجموعة الأعداد الصح الطبيعية، وزد مجموعة الأعداد الصح النسبية بطبيعة الحال. انت قريتو في السينكيام. دابا المشكلة واش ان بلس زمرة، هادي اش قلنا لها في الزمرة؟ قلنا هذه ليست زمرة. الوغ هذه ليست زمرة. وبما ان هذه ليست زمرة فإن ان بلس ليست زمرة جزئية للزمرة زد بلس. يعني هنا غديرو ان بلس ليست زمرة جزئية للزمرة زد مزودة بقانون تركيب داخلي بلس. متفقين ولا لا؟ متفقين. غندوز لكم مثال اخر. دابا عطيتكم
عطيتكم كيو اطوال مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الطرد. اش قلنا؟ سمحوا لي بلاتي بصح هذا باش نحاول نكتب لكم هنا. تصنتوا لي دابا عطيت كيو مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الطرد. واش هي الزمرة جزئية للزمرة ار مزودة بقانون تركيب داخلي بلس و سي مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب، عفوا اللي هو الضرب. حنا غنشوفو هادي الاولى وعاد ديك الساعه نشوفو سي مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب. اش كتعرفوا على كيو مزودة بقانون؟ اش كتعرفوا على كيو؟ كتشغل في لونسومبل في و كيو كتعرفوها ضمن ار و كيو. واش زمرة؟ ليست زمرة، لحقاش صفر ليس له مماثل، لحقاش صفر ما عندوش مماثل بالنسبة للضرب. الوغ كي مزودة بقانون تركيب داخلي الضرب ليست زمرة، ومنه هذه غدير لها ليست زمرة جزئية للزمرة ار فور. ونفس القضية غديرها بالنسبة لي سي فوا، بما أن هذه ليست زمرة فإن كي مزودة بقانون تركيب داخلي والضرب ليست زمرة جزئية للزمرة ار فوا و سي فوا. متفقين؟ دابا ولكن دابا تبعوا معايا تصنتوا لي حاجه. سمحوا لي بغيت نقول لكم واحد ملاحظه. الا درنا سي فوا كي بغيت نسولكم انا ملاحظه، كي فوا واش زمره جزئيه لسي فوا ولا لا؟ اش خصك دير؟ شوف كي خاصها تكون في الشرط الاول كتخالف لونسومبل فيد. الشرط الثاني خاصها تكون كي ضمن سي. هاد كونديسيون فيغيفي محققه لك كي ضمن سي. علاش؟ لحقاش دابا ار هي ضمن سي و كي عندك ضمن ار، يعني كي غتكون ضمن سي. متفقين؟ و كي ليست زمرة كي مزودة بقانون تركيب داخلي والضرب ليست زمرة. الوغ كي مزودة بقانون تركيب داخلي والضرب ليست زمرة جزئية للزمرة سي مزودة بقانون تركيب داخلي والضرب. متفقين؟ دابا غنحاول نمسح السبورة باش نحاول نعطيكم مثال اخر. دابا عطيتكم انا قلت لكم واش بلاش واش كي اطوال مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب زمرة جزئية للزمرة. نصدقوا اول حاجة ار اطوال مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب. عاد شوفوا السي اطوال مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب. نصدقوا اش غتقول؟ عندك كي مزودة بقانون تركيب، عندك كي اطوال طبيعة الحال كتخالف في لونسومبل فيه، و كي اطوال ضمن ار و كي اطوال مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب هي زمرة. كيف قلت لكم ديك النهاريات هذه زمرة. الوغ كي اطوال مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب زمرة جزئية للزمرة ار اطوال مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب. متفقين؟ الوغ دابا غنشوفو في حالة عطاك السي اطوال اش غتقول؟ عندك كي اطوال كتخالف المجموعة الفارغة، هادي عفوا دايرة ار اطوال. سمحوا لي دايرة ار اطوال. سمحوا لي شوف قبيله درت لكم هكا، قبيله سمحوا لي عافاكم على الخطأ. قبيله درت لكم كي فوا واش هي سولتكم انا واش هي زمرة جزئية للزمرة ار اطوال مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب. خاصكم تحققوا من المراحل اللي قلت لكم. كي اطوال كتخالف لونسومبل فيد، برافو عليكم. كي اطوال واش ضمن ار اطوال؟ عندك ار اطوال ماشي ار. كي اطوال راه ضمن ار اطوال، راني نسيت هاد اطوال. و كي اطوال مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب زمرة. الوغ هادي غتكون زمرة جزئية للزمرة ار اطوال مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب. دابا فحال تبدل لك هاد ار اطوال بدلت لك بالسي اطوال مثلا اش غتقول؟ عندي كي اطوال كتخالف لونسومبل فيد، هادي ديما محققة. و كي اطوال راه ضمن سي اطوال. علاش؟ لحقاش ار اطوال راه ضمن سي اطوال. قريتو هادشي في اعداد العقدية.
الوغ بما ان ار اطوال ديرنا سي اطوال و كيو اطوال ديرنا ار اطوال، يعني كيو اطوال شكون ديرنا سي اطوال، وعندك كيو اطوال مزوده بقانون التركيب الداخلي ضرب زمره، الوغ كيو اطوال مزوده بقانون التركيب الداخلي اللي هو ضرب زمره جزئي للزمره، سي اطوال مزوده بقانون التركيب الداخلي اللي هو ضرب. متفقين؟ سمحوا لي حد دابا، متفقين معايا لحد دابا في هادشي اللي كنقول ولا لا؟ متفقين. دابا غندوز لكم مثال اخر، صح السبوره. عطيتكم زد بلس، واش هي زمره جزئيه للزمرة ار بلس ولا لا؟ شنو غندير؟ عندك زد الشرط الاول خاص يكون كيخالف مجموع الفارغ، طبيعة كيخالف مجموع الفارغ، حق زد مجموعة كتحتوي على الاعداد معروفة. واش زد درنا سي درنا ار عفوا ار زد درنا ار، واش زد مزود بقانون التركيب الداخلي اللي هو بلس زمرة؟ نعم هو زمرة. الوغ عندك ثلاثة شروط، اذا هذه زمرة جزئية للزمرة ار مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو بلس. متفقين؟ دابا غنحاول نعطيكم مثال اخر. دابا عطيتكم ار اطوال مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو الضرب، واش هي زمرة؟ زعما كنسولتكم جزئية للزمرة سي اطوال مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو الضرب، اش غتحقق؟ غادي تقول عندي اس دي ار اطوال كتخالف المجموع الفارغ، برافو عليكم. وعندي اس دي ار اطوال راه درنا سي اطوال، غنشوف النومبر كومبلكس يعني الأعداد العقدية. متفقين؟ وعندك ار اطوال سيدي مزودة بقانون التركيب الداخلي الضرب راها زمرة. متفقين؟ الوغ خلال الثلاث شروط هادو غنستنتجو بلي ار اطوال مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو الضرب زمرة جزئية للزمرة سي اطوال مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو الضرب. متفقين؟ دابا غنحاول ندوز لكم مثال اخر. دابا عطيتكم مثال الثالث، قلت لك لتكن بي بي تاع بي مجموعة تقابلات للمستوى يعني بيجيكسيون عطيت دابا كل مي، هاهي كل مي ترونسلاسيون يعني ازاحة مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو و اش يعني التحاكي اش مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو و اش او لحقاش مركزها او عنده نفس المركز هادي، وروتاسيون الدوران تاع مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو هادي يعني مركب دالتين مركب دولي، هادو كاملين زمرة جزئية للزمرة بي تاع بي كذلك نفس الطريقة غنطبق قواعد. عندك هادي يعني مجموعة تاع ازاحات نطبقو على كي كتخالف المجموعة الفارغة، هادي مجموعة تاع ازاحات يعني مجموعة تحتوي على الازاحات، على عملية تاع الازاحات. تاقي الازاحات التي متجهاتها او. ها هو الرمز كيفاش كيترمز، نشوف لكم الرمز. ها هو بحال اللي قلتي ال بحال هكا بحال عندك هادي كتخالف مجموعة الفارغ، وعندك الشرط الثاني هادي راه غادي لنا بي بي وعندك هادي راها زمرة
الشرط الثالث الوغ اش غتنتج؟ الوغ غتنتج هادي الزمرة الجزئية للزمرة بي بي حيث بي تاع بي راهي مجموعة التقابلات المستوى. متفقين؟ المهم هذا دعما مهم هذا. المهم انا نوريكم لي مهمين هما مجموعات ار بلس ار موان زد بلس. متفقين؟ انا غنوريكم دابا نعطيكم مثال اخر. قالك دابا لتكن فان مجموعة الحدوديات التي درجتها أصغر من أو تساوي n. قالك هاي بلاتي قالك هل سولتكم انا هل بي ان مزودة بقانون تركيب داخلي و بلس الزمرة جزئية للزمرة هاي اف تاع ار مزودة بقانون تركيب داخلي و بلس. شنو هي الاف تاع ار؟ راهي مجموعة تاع الدول. انا نشرح لكم كي غاديو لها تصنتو غتشوفوا الشروط واش محقين لك. عندك حدودية بي ان طبيعة الحال غتخالف مجموع الفراغ. متفقين؟ بي ان واش ضمن اف تاع ار ولا لا؟ دابا دالة كل دالة واش كتكون عندك حدودية ولا لا؟ حدودية واش كتكون عبارة عن دالة ولا لا؟ بحال خديتي اكس او كاري ناقص اكس زائد 3 واش ما كتكونش اف دو اكس؟ ما كتكونش دالة. مثلا خديتي اكس اس 3 ناقص 5 اكس زائد 7 اكس زائد 5 اكس او كاري ناقص 7 اكس زائد 1 ما كتكونش هادي دالة. كتكون دالة. الوغ غتقول بي ان ضمن اف تاع ار يعني مجموعة الحدودية ضمن مجموعة تاع الدول. متفقين؟ الشرط الثالث بي ان بطبيعة الحال غتكون زمرة. نعم بي ان زمرة. متفقين؟ الوغ بما ان 3 شروط محقين فإن بي ان مزودة بقانون تركيب داخلي و بلس زمرة جزئية للزمرة اف تاع ار مزودة بقانون تركيب داخلي و بلس. متفقين دابا ولا لا؟ دابا متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا غنحاول نضيف لكم امثله اخرين. دابا المثال الخامس قالك لتكن حنا وصلنا دابا اكثر من 5 امثله دابا درنا. لتكن المجموعه او هي المجموعه اللي كتحتوي على زد تنتمي الى سي بحيث لو موديل دو زد est égal 1. قالك واش هل او مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب زمرة جزئية للزمرة سي مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو الضرب. دابا هادي سمحولي هادي بغيت تبينوها بعد ما ركزوا في نهار الوطني هادي كيعطيولك نهار الوطني يكون متيقن يكون كبين ان هادي زمرة تبادلية. اش كدير؟ يكفينا اننا نبين ان او مزودة بقانون تركيب داخلي اطوار باش كيقول بين ان او مزود بقانون تركيب داخلي هو الضرب زمرة تبادلية. نهار الوطني كيسولك هاد السؤال اش كتقول انت؟ يكفينا اننا نبين ان او مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب زمرة جزئية للزمرة التبادلية سي مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب. ولكن نسمحوا لي راه سي اطوال حق سي اطوال هي الزمرة
إلا بين جاء زمرة جزئية للزمرة التي سيعطوها المزود بقى نتركيب داخلي اللي هو الضرب، ألوغ غتكون حتى هي زمرة. متفقين؟ غتكون حتى هي زمرة تبادلية. تصنتو لي دابا مزيان، تصنتو. دابا حنا غنحاول ما أمكن نبينو أن هادي زمرة جزئية. عندك المجموعة إي كتخالف المجموعة الفارغة، لحقاش هاي كتحتوي على مجموعة عناصر اللي هي زد تنتمي للسي، مجموعة الأعداد العقدية اللي كتنتمي للسي، بحيث المعيار تاعها كيساوي واحد. هاد المفهوم كتحتوي على مجموعة تاع الأعداد العقدية التي معيارها يساوي واحد، يعني بطبيعة الحال كتخالف المجموعة الفارغة. وعندك ديال السي عطوان، لحقاش قلنا عبارة عن مجموعة تاع الأعداد العقدية كتحتوي على مجموعة تاع الأعداد العقدية اللي تكون ضمن السي عطوان. وعندك فوا راه زمرة، هادي باين فوا راه زمرة ديما، فوا ديما كيعطيك هاد المجموعة فوا راه زمرة. ألوغ ثلاث شروط كيف دايرين؟ عندك محقين، ألوغ بما أنهم محقين ألوغ فإن مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب، زمرة جزئية للزمرة سي أطوال مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب. متفقين لحد معايا في هادي ولا لا؟ متفقين؟ عقلوا نزيدكم واحد الملحوظة أخرى، عقلوا عليها مزيان. نهار الوطني عقلوا ما يعطيكم مجموعة بحال مجموعة ولا مجموعة تاع لي ماتريس، فما يعطيكم بصفة عامة مجموعات بحال هاد الشكل هادي باش تبينوها زمرة، بلا ما تستعنوا تبينوا أن القانون، بلا ما تستعنوا أن القانون الضرب تبادلي والتجميعي، يكفيكم أنكم تبينوها زمرة جزئية للزمرة سي بحال دابا لزمرة سي أطوال مزودة بقانون تركيب داخلي للضرب. علاش؟ لحقاش عندنا المجموعة هادي كتحتوي على مجموعة الأعداد العقدية، هادشي علاش اختارنا سي أطوال. دابا نهار الوطني مثلا قالك بين لي مجموعة، بين لي زمرة تبادلية، اش غتقول يكفينا أننا نبين أن مزودة بقانون تركيب داخلي هو الضرب زمرة جزئية للزمرة، وغتقول مع راسك كاينة زمرة، غتقول عندي هاد مجموعة تاع الأعداد العقدية، يعني غتكون الزمرة سي مزودة بهاد القانون اللي هو الضرب، ولكن فوق السي خصها تكون اطوال. علاش؟ لحقاش الا كانت السي بحال هكا، هاد السي مزودة بقانون تركيب داخلي الضرب راه ماشي زمرة، راه خاص ضروري تكون سي اطوال. واش متفقين؟ دابا سمحوا لي، واش دابا متفقين حد معايا في هادي ولا لا؟ متفقين؟ عقلوا على هادي، عقلوا عليها مزيان. متفقين؟ انا غنحاول نكمل لكم دابا الامثله. انا دابا نحاول ندوز لكم مثال اخر. عطاك قالك نضع هاي كتساوي مجموعة التالية، مجموعة لي ماتريس، عطاك واحد جوج زيرو، شوفوها بحيث تنتمي إلى هاك المجموعة قالك نضع، قالك بلس راه ليست زمرة جزئية للزمرة ام دو ار مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو بلس. قالك تحقق من ذلك. دابا تصنتو لي كيفاش غتحققوا من ذلك. تصنتو دابا في الحصة المقبلة ان شاء الله غنحاول ندير لكم واحد الخاصية هي المهمة، هي الأساسية، هي اللي باش غتوليو تخدموا بها، هي اللي باش غتوليو تبينوا أن الزمرة هي زمرة جزئية للزمرة هادي. متفقين؟ دابا حنا باقي ما درناش ديك الخاصية، دابا حنا ما حتى باقي ما درناش ديك الخاصية، إذا ما نطبقوهاش. يلا غندير لكم في الفيديو الجاي إن شاء الله وغتشوفوه. وعقلوا على هاد المثال غنطبقوه تا هو عليه، غنطبقوا على هاديك الخاصية تا هي. عقلوا على هاد المثال، عقلوا على هاد المثال، المهم عقلوا على هاد المثال عافاكم. نتوما دابا عقلوا ليا على هاد المثال. متفقين؟ دابا حنا نبينو ليست زمرة جزئية عاد كيف درنا. غنديرو خاص تكون كتخالف المجموعة الفارغة، إلا بغات تكون زمرة جزئية خاص تكون كتخالف المجموعة الفارغة، وخاص تكون ديالنا ام دو ار هادي إلا بغات تكون زمرة جزئية، يعني خاص تكون كتخالف المجموعة الفارغة، ديالنا ام دو ار. والشرط الثالث واش
او مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو الضرب، اللي هو الجمع تاعنا عفوا، واش هو زمرة ولا لا؟ هادشي اللي غنديرو دابا، غنتيستيو هاد الشرط الثالث دابا، تيستيو مخاسرين والو. ما حدا قلت لكم، حدا باقي ما درت لكم هاد الخاصية، حيت دابا غنخدمو عادي. شنو هما الشروط تاع الزمرة التجميعية؟ يعني خصنا ناخدو 3 عناصر من او، غنديرو لتكن لنبين أنه جمع تجميعي عفوا في او مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو بليس. شنو غندير؟ ركزوا معايا، شنو غندير؟ ركزوا معايا. غنديرو لتكن، باش نديرو تجميع نطبقو الخاصية، غناخدو حتى 3 مصفوفات ام و ان و مثلا بي من المجموعة او، اللي هي هادي راه او متفقين. غنديرو لدينا صاوبتو لي ام زائد ان زائد بي، اش تساوي؟ كيفتو خاصكم ان وخاصكم ان وخاصكم بي. اش غنديرو؟ قبل ما نبداو نحسبو غنديرو لدينا ان كتنتمي او، الوغ غنديرو ان اش كتساوي؟ غنديرو واحد ا جوج زيرو، هاي واحد ا جوج زيرو مع ا كينتمي ا. غندير دابا ان تنتمي الى او، اش كنقصد بها؟ معناها ان غادي تساوي واحد ا بريم جوج زيرو، بحيث ا بريم غادي تنتمي ا. غنمشي لمجموعة بي كتنتمي ل او، معناه ان بي غادي تساوي واحد ا سكوند جوج زيرو، بحيث ا سكوند غادي تنتمي ا. متفقين؟ شويه عليكم دابا، ركزوا معايا. دابا غنطبقوا الخاصيه ديال التجميعيه. خاصنا نبينو ان ام، انا نقول لكم واش خاصنا نبينو بصفه عامه، نكتب لكم هنا خاصنا نبينو ان ام زائد بي زائد ان اش كتساوي؟ ام زائد بي زائد ان، هادي خاصنا نبينو شحال كتساوي. متفقين؟ هادشي غنديرو هنا، غنديرو لدينا في البداية، لدينا ونحسبو هادي، هاي ام زائد ان زائد بي اش تساوي؟ ولا ندير هنا درت بي زائد ان، خصني ندير بي زائد ان عفوا، بي زائد ان اش تساوي؟ هاد ام هادي غنرومبلاسيها بالمصفوفة تاعها، غنخليها قبل ما نرومبلاسيها نخليها ولا نرومبلاسيها واحد ا جوج زيرو زائد بي زائد ان. غنحسب بي زائد ان في الوسخ، نحسب هاد المصفوفة بي زائد ان في الوسخ، ولا بغيت تحسبها انا تحسبها حنا. المهم غنحيد التحقق من ذلك، بغيت تحسبها انا حسبها حنا، بغيت تعوض واحد ا سكوند جوج زيرو زائد واحد ا بريم جوج زيرو. درت والو دابا اش تساوي؟ غتبقى واحد ا جوج زيرو زائد هادي، غدير واحد زائد واحد هي جوج، ا سكوند زائد ا بريم هي ا سكوند زائد ا بريم، جوج زائد جوج ربعة، زيرو زائد زيرو زيرو، جوج زائد جوج ربعة. اش تساوي هادي؟ وصلتي ليه؟ غدير واحد زائد جوج ثلاثة، جوج زائد ربعة ستة، زيرو، هادي ا، يعني ا زائد ا بريم ا سكوند زائد ا بريم. انت كتجمع هادي مع هادي وهادي مع هادي وهادي مع هادي وهادي مع هادي في المصفوفات، دايره باينه. متفقين؟ صافي غتسد القوس، هانت وصلتي للنتيجه النهائيه. دابا غدوز تحسب هادي. المهم عقلوا على هاد النتيجه النهائيه، هاد النتيجه النهائيه عقلوا عليها، هاد النتيجه النهائيه عقلوا عليها. متفقين؟ غنحاول نقيد هنا، هاي ثلاثة ا زائد ا سكوند زائد ا بريم ستة زيرو، هاي قيدت هنا. إذا غنحاول نحسبو هادي تاهي، غندير ام زائد بي، هاي بلاتي ام زائد بي زائد ان. غنحاول نعوض ان هي واحد، خصني نمسح السبورة باش نحاول
نحاول نكتب لكم هنا شويه عليكم. انا عرفت. انا بلاتي بشويه لكم. انا غنقول لكم بشويه. انا غنقول لكم في الاخر الخلاصه العامه اللي غتقولوا هنا. انا فقط دابا كنتيستيو انا وياكم. في الاخر غنقول لكم الخلاصه العامه اللي غتقول. عرفت دابا انا المشكل الديفو اللي كاين من البدايه. عرفت الديفو علاش ماشي زمره، ولكن بغيتكم نتوما بغيتكم تكتشفوا علاش. الا كنتو ذكيه غتعرفوا من البدايه علاش. انا نقول لكم علاش. شنو هو العنصر المحايد بالنسبه للجمع في المصفوفات؟ هو صفر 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 صفر. ما كينتميش الأ. الوغ هاد الأ لا يقبل عنصر محايد، وبما أنه لا يقبل عنصر محايد فإنه لا يقبل عنصر مماثل، ومنه فإنه فإنه ليست زمرة. متفقين؟ هادشي اللي بغينا نتيستيو دابا. المهم ما علينا، راكم نتوما كتعرفو تحسبو ولا أنا نحسب معاكم. شوف غادي تعوضو واحد جوج صفر. هادي بريم. نتوما نوريكم زائد هادي هادي واحد. هادي عفوا بي راهي سيكون جوج زيرو. نديرو بين قوسين نديرو زائد واحد بريم جوج زيرو ونسد القوس. غندير واحد زائد واحد هي جوج زائد بريم ربعة زيرو زائد واحد هادي سمحولي ديال سيكون. شوفو زائد سيكون زائد سيكون. سمحولي في هاد الخطأ اللي خطأت دابا هنا. جوج زيرو شحال كتساوي؟ جوج في واحد هي جوج. هي لا ماشي عندي الضرب، ما عنديش الضرب انا عفوا، عندي الجمع. جوج زائد واحد هي ثلاثة. ربعة زائد جوج ستة. هادي زائد بريم زائد سيكون. درت هادي زائد هادي. زيرو زائد زيرو هي زيرو. واش هادي كتساوي هادي اللي قلت لكم قبيله؟ كتساوي. الوغ هادي كتساوي هادي. الوغ الجمع جماعي في دابا بعد اللي بيناه جماعي بقى لنا خصنا نبينوه كيقبل عنصر محايد. تصنتوا لي مزيان نقول لكم واحد الملحوظه قبل ما نبينوه بلي كيقبل عنصر محايد. تصنتوا غنمسح هاد السبوره باش نحاول نمسح هادي باش نحاول نقول لكم واحد الملحوظه. دابا تصنتوا لي في هاد الملحوظه. تصنتوا الجمع راه تجميعي ام دو ار. متفقين؟ هادي راه قلناه في الفيديو ديال التجميعيه ديال المصفوفات. راه قلناه في الفيديو ديال التجميعيات. رجعوا للفيديو السابق راه غتلقاوه. واللي متبعني من الاول منين لحد البنيه الجبريه راه غيعرفني علاش داوي. بليس تجميعي في ام دو ار. متفقين؟ و عندك راه ضمن ام دو ار. ها هي رقم التعريف الثاني. متفقين؟ اذا بليس كي غيكون تجميعي فاش في صار دير بحال هكا. الا بغيتي دير الحساب. متفقين؟ دابا تصنتوا لي دابا غنحاول ما امكن نبينو بلي هاد كيقبل عنصر محايد. هاد الجمع كيقبل عنصر محايد. تصنتوا جمع له ماشي عفوا الجمع له عنصر محايد. يعني مزوده بقانون تركيب داخلي بليس واش كتقبل عنصر محايد ولا لا؟ تصنتوا لي. المهم غنمسح هاد الصبور باش نحاول نكمل لكم. دابا خصنا نحددو العنصر المحايد. تصنتوا لي مزيان. دابا اشنو غنقولو دابا؟ تصنتوا لدينا غنديرو اللي هو كيساوي زيرو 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 عنصر محايد في ام دو ار. متفقين؟ و راه ضمن ام دو ار. متفقين؟
وبما ان او درنا ان، يعني هاد الزيرو خاصو يكون عنصر محايد في او. متفقين؟ متفقين؟ دابا انا كنكتب لكم باش نشرح لكم تصدتو. دابا عندكم او ديال احداثية صفر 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 عنصر محايد ام دو ار مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو بلس. متفقين؟ و او عندكم درنا ام دو ار، يعني ان او اللي هو كيساوي صفر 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 خاصو يكون عنصر محايد في او مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو بلس. متفقين؟ شنو هي هادي عنصر محايد في او بلس؟ انا نشرح لكم. اش قلت لكم في العنصر المحايد؟ قلت لكم العنصر المحايد خاص يكون ينتمي للمجموعه اللي تخدم فيها. بحال حنا مثلا كنا خدامين ا، شنو هي مثلا او، ديك او صغيره عنصر محايد بالنسبه لجمع ا، معناه ان او تنتمي الى ا. شنو هي دابا او ديال الاحداثيه او العدد 0 0 0 0 عنصر محايد او مزوده بقانون التركيب الداخلي هو بلس، يعني او خاصها تكون كتنتمي لهاد او. واش او كتنتمي لهاد او؟ لا سيدي ما كتنتميش لهاد او. الوغ اش كتسنج؟ كتسنج بلي او ليس له عنصر محايد. متفقين ولا لا؟ متفقين ولا لا؟ شوفوا واش دابا متفقين معايا لحد دابا في هادي ولا لا؟ متفقين؟ متفقين لحد دابا؟ شوف تقدر تقول لدينا او ديال تحديد صفر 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 عنصر محايد ام دو ار، و او درنا ام دو ار، يعني ان او ديال تحديد صفر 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 عنصر محايد في او مزودة بقانون التركيب الداخلي بلس. واش غتقول؟ غتقول ونلاحظ ان او اللي هو تيساوي صفر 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 لا ينتمي الى المجموعة او. اذا او مزودة بقانون التركيب الداخلي بلس ليس له عنصر محايد ولا لا يقبل عنصر محايد، وبالتالي فإنه لا يوجد عنصر مماثل، وبالتالي فإن او بلس ليست زمرة. متفقين؟ ليست زمرة، وبالتالي فإن او مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو بلس ليست زمرة جزئية للزمرة ام دو ار مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو بلس. صافي. متفقين؟ اولا كاينه طريقه اخرى نوريها لكم دابا باش تحددوا العنصر المحايد. صنتو مساحه السبوره نوريكم طريقه اخرى. مثلا حنا غنديرو ليكن مثلا سيدي او مصفوفه ا ديال الاحداثيات، مثلا ا بي سي دي، مثلا ليكن هذا عنصر محايد بالنسبة لأو مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو بلس. لحد دابا والو. متفقين؟ يعني أن ونكتب لكل واحد المصفوفة نسميها ان ابارتيان ا او، بحيث ان بلس او، ولكن هاد او نقدر نديرها او كبيرة حقاش مصفوفة تتساوي او بلس ام تتساوي ان. متفقين؟ غنشوف من هنا ام بلس او تتساوي ام. اش غتكافي؟ تقدروا ديروا هادي تكافئ ان ام تساوي او، يعني زيرو، يعني ام عفوا او سمحوا لي تساوي زيرو. شوفوا تكافئ او تساوي زيرو. علاش؟ حيت ام صيفط للطرف الاخر غتولي ناقص ام غتصيفط للطرف الاخر غتولي ناقص ام ناقص ام هي زيرو. متفقين؟ وهاد الزيرو راه هي زيرو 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 زيرو. تقدروا ديروا بحال هكا، تقدروا بغيتو ديروا بحال هكا تقدروا تحسبوا تقولوا لدينا سيدي ام ابارتيان ا او،
يعني ام اش غتساوي واحد جوج زيرو. متفقين؟ اذا ديرو ام زائد او تساوي ام اش تكافئ لك؟ ام نعوضوها، هاي واحد جوج زيرو زائد او، فين هي او؟ هاي بي سي دي. اش تساوي ام؟ فين ام؟ هاي واحد جوج زيرو. متفقين؟ غدير هادي زائد هادي، يعني واحد زائد هي واحد زائد زائد بي جوج زائد سي دي. اش تساوي واحد جوج زيرو. انا دابا الهدف تاعي انا هادشي هو خصني نجبد و بي و سي و دي، العنصر المحايد، يعني خصني نجبد العنصر المحايد. متفقين؟ دابا انا الهدف تاعي من هادشي هو انني نجبد العنصر المحايد، يعني نجبد و بي و سي و دي. متفقين؟ من خلال هادشي كتسنج. سمحوا لي عافاكم، خاصني نجبد قلت لكم و بي و سي و دي. غنمسح هاد باش نكمل لكم هنا. غنجبد و بي و سي و دي، تبعوا معايا. يعني يعني واحد زائد غادي تساوي برافو عليكم. جوج زائد سي غادي تساوي جوج، برافو عليكم. دي غادي تساوي زيرو. و زائد بي غادي تساوي يعني هادي الا شفتو راه هي، شوف، واحد زائد راه هي واحد، هادي راه ماشي راه واحد. شوف هاكا، سمحوا لي كنت خاطئ هنا، هادي راه واحد. شوف نعاود نشرح لكم صنتو مزيان، صنتو. شو واش درت دابا؟ هادي كتساوي هادي، دار دابا تساوي المصفوفات، هادي كتساوي واحد، هادي كتساوي جوج، هادي كتساوي زيرو، هادي كتساوي متفقين؟ جبت غادي تساوي زيرو، سي غادي تساوي زيرو، دي غادي تساوي زيرو، زيرو. نعوضها زيرو زيرو، يعني بي غتولي تساوي زيرو، ولا صيفط للطرف الاخر غتلقى بي كتساوي زيرو. متفقين؟ بما انه عطاتني هادي نكمل لكم. غنديرو اذا ولا كيساوي زيرو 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 زيرو. ولكن هنا كيقول لك عنصر محايد بالنسبه لي مزوده بقانون تركيب داخلي و بليس، يعني خص تكون كتنتمي لهاد المجموعه متفقين؟ شنو غندير ولدينا هاد باش دابا تغلط مع هاد تقدر تبدل هاد اللي هي العنصر المحايد اللي خدمناها به دابا، تقدر تبدلو مثلا نبدلوه اللي خدمنا به دابا باش دابا يتغلطنا مع هاد متفقين؟ غندير ولدينا لا ينتمي الى واش دابا هنا واحد هي زيرو، جوج هي زيرو، جاوبوني. لا ينتمي للمجموعة إذا مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هو بلس ليس له عنصر محايد، وبالتالي فإن ليس له عنصر مماثل، ومنه فإنه بلس ليست زمرة كي قلت لكم. صافي، وبما أنها ليست زمرة فإنها ليست زمرة جزئية للزمرة ام دو ال مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هي بلس. متفقين؟ دابا غندوز لكم مثال اخر، تصنتو في هذا المثال الاخر. نمسح السبوره،
في المثال الأخير عطاك قال لك أو، مجموعة أو مزودة بقانون تركيب داخلية بلس ليست زمرة جزئية للزمرة سي مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هي بلس. هذه ليست زمرة جزئية للزمرة سي مزودة بقانون تركيب داخلي اللي هي بلس. فقط خاص تكون هنا بحيث او بطبيعة الحال او هي المجموعة التي زد كتنتمي للسي بحيث المعيار تاع زد تساوي 1. هذه مجموعة او متفقين. هذه مجموعة او عقل او مزودة بقانون تركيب داخلي بلس ليست زمرة جزئية للزمرة سي مزودة بقانون تركيب داخلي بلس. ان شاء الله ملي غندوز الزمرة ان شاء الله ملي غندوز الخاصية الرئيسية في الزمرة الجزئية وغنوريكم هذيك الخاصية الرئيسية غنوريكم كيفاش تستعملوها وهي اللي غتبقاو تستعملوها متفقين. نوريكم هي اللي غتبقاو تستعملوها كي قلت لكم. غنحاول ما امكن نبين لكم علاش هذه ماشي زمرة جزئية للزمرة سي مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هي بلس. بصفة عامة او بلس ليست زمرة جزئية للزمرة سي مزودة بقانون التركيب الداخلي اللي هو بلس بحيث ها هي المجموعة هذه. المهم غنكتفي معكم بهذا القدر هذا. في الحصة المقبلة ان شاء الله غنحاول نكمل لكم بقية درس حول الزمرة الجزئية ان شاء الله. يلا خليكم دابا في امان الله.